السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم كل خير متابعينا الأعزاء. بمناسبة دخول شهر رمضان المبارك، كل عام وأنتم بخير، الله يعيده علينا عليكم بالصحة والعافية يا رب العالمين، وعساكم من صوامة وقوامة. اليوم معانا سيارة مختلفة وفريدة من نوعها، فورد موستنج دارك هورس 2024 نسخة الجير العادي. سبق واني جربت الجير العادي، خلينا نتكلم الآن قيادة تجربة، وأيضا جربت الجير الأوتوماتيك العشر سرعات. بعطيكم كذا نبذة مختصرة الفروقات بينهم وكل شيء، لكن بخليها في نهاية الفيديو. ليش؟ لأنه في هذا الفيديو راح تسمعون أنغام طربية جميلة حلال، تسمعونها في رمضان في غير رمضان، تسمعون أنغام طربية من الفورد موستنج دارك هورس. المحرك الشهير ال 5.0 5 لتر 8 سلندر، هي الباقية والمتبقية من 8 سلندر الجير عادي. نتكلم على 500 حصان وحوالي 560 نيوتن متر، ناقل حركة 6 سرعات يدوي هنا موجود، وأيضا تقدر أنك تاخذها 10 سرعات أوتوماتيك. أشكر توكيلات الجزيرة، فورد توكيلات الجزيرة بالأحرى، على إتاحتهم لنا هذه السيارة لتصويرها لكم وتقديم أجمل الفيديوهات بإذن الله. خلوكم معانا إلى نهاية الفيديو. الآن راح ننتقل إلى تصوير مختلف داخلي بدون أي كلام مني، فقط أنتم مستمعين ومستمتعين في استخدام الجير العادي. بالنسبة للي يدور مواصفات، سبق واني شرحت الفورد موستنج دارك هورس سابقا في قناتي، وايضا الجي تي وغيرها، تقدرون انكم تشوفون المواصفات. هنا متعة سمعية وايضا حماس واثارة. خلوكم معانا الى نهاية الفيديو للناس اللي حابة تعرف التفاصيل الأخرى.
ما سمعتوا وزي ما شفتوا وزي ما استمتعتوا، هذه هي الفورد موستنج دارك هورس غير عادي. انا زي ما قلت لكم سبق واني جربت الجير الاوتوماتيك، والان اجرب الجير العادي. حقيقة كفرق بينهم الفرق يكاد يذكر، لكن الفرق بالعزم جبار لصالح العشر سرعات. الجير العادي فيه عزم خرافي وفيه اداء جبار، ولكن خلينا نتكلم من باب اصح، النفس في العشر سرعات افضل بكثير من الجير العادي. الجير العادي تبغاها دريفتنج، تبغاها متعة يومية، استخدام ما بقول يومي، استخدام يعني ويكند، سيارة جبارة بكل المقاييس. طيب كثير ناس يسألوني عن أسعار فورد موستنج، كم تبدأ منه وكم تنتهي إليه. بعطيكم الأسعار كاملة إن شاء الله تظهر أمامكم في الشاشة في حال توفرت الأسعار، سواء كانت نسخ الدارك هورس فقط أو نسخ الجي تي والدارك هورس. شكرا لفورد توكيلات الجزيرة مرة أخرى على إتاحتهم لنا فرصة تجربة هذه السيارة. حقيقة استمتعنا إلى أبعد درجة. إن شاء الله أنكم استمتعتوا في هذا الفيديو. أعطونا رأيكم في تجربة هذه القيادة المختلفة والفريدة من نوعها. وللناس اللي حابين يشوفون صور وفيديوهات كذا متعة بصرية، يتابعونا على التيك توك، على سناب شات، وأيضا على الانستقرام، ننزل فيها فيديوهات كذا متعة بصرية أكثر بكثير من هنا في اليوتيوب. حقيقة للي يبغى استخدام يومي، العشر نمر أفضل بكثير، أفضل صرفية وقود، وأفضل حتى من ناحية استخدام في الرياض نتكلم. ولكن الشخص اللي يبغى كذا مسلز كار خاص فيه، يعني يطلع فيها يستمتع، يتمتع ويتمشى وينطرب زي ما يقولون، العشر أو عفوا الست نمر هي الخيار الأفضل بلا منازع. حتى أنت تقول والله مثلا أبغى أنطرب، ما أبغى مواصفات زيادة عن اللزوم، أقول لك خذ الجي تي العادية، الثمانية سلندر، الست نمر الغير عادي، بتكون خيار جدا جميل. إلى هنا وصلنا إلى النهاية. يعطيكم العافية على المشاهدة. لا تنسون تشتركوا معنا في القناة وتفعلون الجرس عشان تصلكم مقاطعنا أول بأول، وأيضا ضيفوني على بقية حساباتي تيك توك، سناب شات، وانستقرام. يعطيكم العافية على المشاهدة، وكل عام وانتم بخير. رمضان كريم على الجميع، فمان الله.